من يم بابك مرينا هاك سمعتك رجلينا، من يم بابك مرينا هاك سمعتك رجلينا، من يم بابك مرينا هاك سمعتك رجلينا، من يم بابك مرينا هاك سمعتك رجلينا. يا ولد يا ولد. غيمت على الشاشة عندي. اي طبعا لا زال المطر في محافظة واسط، وهذه الجموع القليلة بسبب هذه الأمطار. الفاسدين انحروا، قتلتونا بفسادكم، ارحلوا ارحلوا ارحلوا، عاش العراق عاش العراق. حياك. هاي صار العالم.